السلام عليكم عبي ديالي. جبرتونا كنتواجدوا في هذه الحومه غانيه نتسارف ومعروفة بزاف في مدينة تطوان عمي ديالي. براني عمي ديالي وغيقول لك كنعرفها عمي ديالي. اذا ما عرفتيهاش يا خويا تطوان وماشي تطواني. وجينا عند واحد السيد هنا تا هو معروف في تطوان، احسن حجامة كاينه في مدينة تطوان نيزر. او اذا ما عرفتيش يا عمي ديالي ماشي تطوان. وعليكم. عليكم السلام. هايدا خاي نيجار اصاحبي، هايدا خاي نيجار، هايدا خاي نيجار. وانت الدنيا عمي ديالي رياحه الدنيا وانت يا صاحبي تطوان كاملة كتطالع لك اخر عمي. كنهضر معاك تدخلوا ليا في فيسبوك قال لك نيجار نيجار نيجار. بالشبع عمي ديالي. دابا جيت عندك اخاي نيجار، مرحبا بك. شرح للناس عمي ديالي الحجامة والطرق اللي كتعدل عمي ديالي، المشاهد خصهم يعرفوها. مرحبا اخي نبيل. شوف، بالنسبة للخدمة اللي كنعملوا حنايا، ال pack اللي تشهرنا به فيها الفوطه الناريه، فيها الماساج، فيها تنظيف الاذن، فيها الحجامة النارية الدمويه. هادشي هذا كامل ثمن الدراوش 10 مع الدراوش 100 درهم. 100 درهم اخاي نيجار، هادشي كامل ب 100 درهم. الله يا هذا زمان مناسب بزاف. اللي ما جاش يعمل الحجامة ماشي تطواني عمي ديالي. دابا جاتي عند نيجار ماشي تطواني عمي ديالي، ما كيعرفش نيجار ماشي تطواني عمي ديالي. تفضل اخي. مرحبا بك عمي ديالي. مرحبا بك.